هما تو يسمعوا فيا تحرق لي في تحرق لي في الكور قداش سوايع تقري تقري في احنا عندنا البريبا؟ دونك بالنسبه نقري بي سي 2 جماعه بي سي 2 نقراو يقراو دونك 3 سوايع كور وزوج سوايع تي دي في الجمعه. 3 كور ودو تي ودو وزوج ساعتين يعني 5 سوايع في الجمعه يقراو. والانتباه من اول دقيقه حتى لاخر دقيقه وي تفديك. لازم انا باش نبداو الروبريك نتاعنا بنكته. هي بروف تحيه دايوغ البروف الفرنسيه لي بروف نتاع الفرنسيه الكل. دخل في اول مصافحه دخل بروف نتاع فرنسي يسال في تلامذته قال لهم شنو اكثر حاجه تعجبكم في الفرنسيه. فما تلميذ قال انا نحب ليكسبرسيون اكريت، الاخر قال انا نحب الجرامير. خزر التلميذ الثالث اللي نعرفوه نتاع الكلاس ديما اللي يبدا ينبر قال لهم غاماسي فوز افير. يعني احنا ما نتمناوش التلاميذ انهم يكونوا كما التلميذ هذا الثالث ملي يدخل يخمم وقتاش يلم دبشه ويخرج يغادر القسم. انتبهوا في القسم وركزوا مليح وان شاء الله ربي معكم وسنه دراسيه موافقه للجميع. ان شاء الله. تفضل دكتور. نعاودوا نرجعوا جوستومون حكينا على المشاكل نتاع التعليم اون جينيرال وحكينا اللي الحل الاول ساعه بدينا نحكيو في الحلول اللي اللي فات قلنا يلزم لا موتيفاسيون تحفيز التلميذ. تحفيز التلميذ والليتيديون اون جينيرال يلزم نخدموا على التحفيز نتاعو. دونك التحفيز نتاعو يكون قلنا ساعه مربوط كنذكروا شويه شنو قلنا المره اللي فاتت. قلنا مربوط باربع حاجات. اول حاجه قلنا لونفيرونمون فاميليال لازم يكون في داره ديجا ماكل ياكل ويشرب مليح ويكون عائلته تتعاملوا بطريقه باهيه ديجا. فوالا هذه اول حاجه. قلنا ثاني حاجه لونفيرونمون سكولير يمشي لازم يحس روحه اون سيكوريتي في لونفيرونمون نتاعو ما لازمش يحس روحه اتاكي. فوالا زيد كيف معاملته مع الاداره في واحد لازم تكون بطريقه مزيانه وبطريقه سلسه. ثالث حاجه قلنا الريلاسيون بينه وبين المعلم وبينه وبين الاستاذ تكون اون ريلاسيون كونفيفيال. ورابع حاجه قلنا تدخل فيها الكاليتي دونسينيمون. لازم لونسينيمون يكون دو بون كاليتي باش ينجم يكون هو موتيفي. دونك هذوما اربع حاجات. وقلنا زاد حكينا لي لي زيليف راهم مختلفين. فما دي زيليف ولا دي ستوديون تلقاهم بطبيعتهم موتيفي وفما اللي تلقاهم موتيفاسيون تاعهم متوسطه وفما اللي تلقاهم موتيفاسيون تاعهم مش هيك الكل. دوكو باش نشوفوا كلكو استراتيجي باش نحفزوهم كسوا. وقلنا التحفيز يصير على اللي موتيفي واللي مش موتيفي. لازمنا كما نقولوا اون اريف على موتيفي وفما طرق نتاع موتيفاسيون. ومن الطرق هذوما دونك فما دي استراتيجي جوستومون باش نبداو نحكيو عليهم من اليوم. باش نحاول نحكيو على كيفاش نحفزوا الطلبه والليزيليف نتاعنا. اول حاجه وقت اللي نبداو نقريو اي لوسون اي كور يلزمنا نفسروا سكون ابل لو بوركوا دي شوز الريزون دو لابرونتيساج. علاش الكور هذاك الي امبورطون. داكور دونك يلزمنا ما تدخلش ديريكتومون تفسر تقول له اي شابيتر دوزيام شابيتر تروزيام شابيتر لامبارفي. نفسروا ساعه علاش تقري فينا في لامبارفي. علاش لامبارفي comme temps, c'est quelque chose de très important. علاش عملوه الفرنسيس لامبارفي اصلا؟ ما عندهم لو بريزون وعندهم الباسي وعندهم الفيتور. واش يستعملوا فيه لامبارفي؟ D'accord. لازم ندخلوا par une raison, par une activité qui explique la raison du cours. Et cette raison là تنجم تكون sous différentes formes. تنجم تكون un storytelling, تنجم تكون un petit jeu, un quiz, une scène de théâtre, un atelier, des dessins. تنجم تكون juste tu présentes le phénomène وتفسرهم كيفاش سي تري امبورطون انكم تتعلموه. داكور دونك باغ اكزومبل انا مثلا البارح باش فسرت لهم الجبر كيفاش سي تري امبورطون. فوالا حكيت لهم على الانتيليجنس ارتيفيسيال. الانتيليجنس ارتيفيسيال هي المستقبل نتاع لي سيونس اجوردي. اي با قلت لهم انا نعمل في الريشيرش نتاعي في الانتيليجنس ارتيفيسيال جو سوي ايتوني دو تروفي حاجات نقري فيهم في البي سي 2 في البريبا نستعمل فيهم في الريشيرش نتاعي كيما لي ماتريس ولي ديترمينون انسي دو سويت. دو كو سا كابتي لور اتونسيون دون سونس اللي نقراو فيه راهو مهم راهو نجم نستعملوه نهار اخر راهو عنده utilité énorme et ça motive les élèves. Donc expliquer le pourquoi des choses, expliquer un chapitre هذاك علاش عملوه علاش les scientifiques ولا les littéraires ils ont pensé à mettre tel ou tel voilà
à tel ou tel chapitre في le programme تاعنا. D'accord. Donc ça c'est très important. Et on parle du futur généralement. وقت اللي on explique le pourquoi. ماذا بينا لمحة على الفيتور. راهي الحكاية هذه باش تستحقوها. يلزم entre autres l'enseignant doit faire un petit effort باش يعرف اللي يقري فيه l'utilité نتاعو في الفيتور نتاع الطلبة نتاعو. D'accord. C'est très important. كان في بالك نادية في بالك يعني فما étude صارت qui explique que 50% من الخدم نتاع عام 2000 ابارتيغ من عام 2030 هما خدم جدد مش موجودين اليوم. داكوغ. مثلا ديما نعطي ليكزامبل نتاع الكوميونتي مانجر. كوميونتي مانجر 10 سنين تالي حتى واحد ما يعرفش معناها كوميونتي مانجر. اليوم يظهر لي بوكو دو بوست سون اوفير بور سا. دونك ديما لازمنا نخمو اون بتيت بروجيكسيون في الفيتور ونقول له هذه راهي هاو كيفاش هاي فاش تصلح لك وهاو فاش تصلح لك. اي دو كو سي تري امبورطون. دونك أول حاجة كما قلنا expliquer le pourquoi des choses, mais aussi expliquer le pourquoi pas. Bref, le pourquoi, on va expliquer le pourquoi pas. On doit expliquer راهو كان ما تتعلمش الحكاية هذيا كان tu ne maîtrises pas telle ou telle compétence, qu'est-ce que tu vas rater en fait? Bah, tu vas rater des choses. Et du coup لهنا شفت كيفاش العصا والجزرة un petit peu. راك كي تتعلم راهي مزيانة برشا كان ما تعلمهاش رد بالك. Voilà, رد بالك كل ما تعلمش الحكايه هذه. D'accord. Et du coup le pourquoi pas aussi c'est une manière de motiver les élèves. راهو c'est très important كل ما تعلمهاش راهو مشكله راهو. D'accord. Et مثلا نعطيكم وتعطي دي زيكزامبل حتى دي زيكزامبل ريال. يا جماعه راكم كما تتعلموش لونجلي من توا راهو مشكله كبيره كيف تكبروا. راهو بعديك tu n'auras pas le temps, tu n'auras pas le voilà مش كيما صغير كيما كيف تكبر. راهو من توا لونجلي لازمك تتعلموا لازمك tu le maîtrises parfaitement. On a un comme exemple, un grand médecin qui est très connu. On lui a proposé, tiens, entretien, puis il y a poste pour l'OMS, Organisation mondiale de la santé. Et juste à la khater, l'anglais ما كانش parfait, ما خذاوش. تصور واحد il peut rater une grande carrière في l'international على خاطر ما تعلمش. ما يتقنش اللغة الإنجليزية ولا أي لغة من اللغات. Et donc, jouer sur le pourquoi et jouer sur le pourquoi pas. Et ça, c'est très important. Ça motive beaucoup les élèves. Et ديما نعاودوا نرجعوا هاو علاش وهاو كان ما تعملهاش الحكايه هذيا هاو شنو لي كونسيكونس اللي هما مش باهيين حتى طرف. داكور. دونك هذيا بالنسبه للحاجه الاولى. دونك expliquer faire une activité pour expliquer le pourquoi des choses. Donc ما تبدا اي شابيتر الا ما tu expliques le pourquoi نتاعو. علاش سي امبورطون علاش مهم الشابيتر هذاك علاش الدرس هذاك مهم ياسر وعلاش زاده كان ما تتعلمش الحكايه هذيك راهي حاجه مش مزيانه بالنسبه ليك. فوالا داكور. Mais deuxième chose qui motive les élèves, les étudiants aussi, on doit valoriser les efforts des élèves. On doit toujours travailler à valoriser tout type d'effort نتاعهم. لهنا نحب نعطي juste حكايه صغيره ولا une petite métaphore. دونك ما نعرفش تستقبلوا سي سور راهو جوارات نتاع السي ابي هنا ولا اي. دونك مرة جيت كيف تستقبلوا جوار واسالوه قولوا له شنو اللي فيه نتاع البوبليك كيف يقول لك الي سي ابي انسي دو سويت شنو تحسوا من الداخل؟ يبات يقول لك جوستومون نحس بطاقه غريبه طاقه عجيبه طاقه اي دي كو حتى الفيفا تفرق تقول لك مش كيما ماتش في à domicile كيما ماتش في الاكستيريور. pourtant c'est le même équipe مش كيما ماتش بالجمهور كيما ماتش بلا الجمهور مش كيف. Et du coup هذا ليفي نتاع الموتيفاسيون نتاع الجمهور اللي كيفاش وقت اللي يصفق وقت اللي الى كلام ليكيب نتاعو يعطي شحنه معنويه كبيره. bah c'est ce que les enseignants doivent faire aussi. Donc dans le sens اللي وقت اللي l'enseignant يلزم il joue sur ce qu'on appelle les émotions positives. لازم يعرف يختار الكلمه نتاعو ويلزم يحاول كيفاش يوجه كلامه كيفاش باش نحفزوا التلميذ هذاك شنو الكلام اللي يلزمو يسمعوا باش تخليه يزيد يخدم خير. دونك l'enseignant c'est un petit peu un leader ما في الليدرشيب معروفه فما قاعده يقول لك الليدر ما يغزرش حد وحد صباته لما يغزر القدام. حتى وقت اللي باش مثلا يقول لك تيان السيد هذايا باش نعاقبه توا مش توا وقته كان باش نعاقبه توا عندها افي نيجاتيف نعاقبه بعديك. ولا كان باش نعطيه نوت خايبه توا ماهوش باهي له. Donc فما التايمينغ اللي تري امبورطون في الليدرشيب معروفه القاعده
يقول لك ما تغزرش حدك حد صباتك تغزر القدام. داكور. اي ديكو هذه ديجا تنرجعوا عليها النوسيون هذه. اي ديكو وقت اللي يقول له يلقى التلميذ ولا يلقى اتيديون موتيفي ويبدا يخدم بوتيتر خدمته ماهيش بارفيت بوتيتر فيها برشا غلط مي يدوا لونكوراجي كوميم يقول له برافو تو سور لو بون شومان قاعد في الثنيه صحيحه ولا يقول له تو بريسك ترى حاول مره اخرى تو بريسك تعود تقول له راك غلط وهو قرب للنتيجه الصحيحه قول له تو بريسك سي بيان ولا قول له اسمع جو سوي سور متاكد اللي انت تنجم تعمل مخير كان تركز شويه تنجم تعمل مخير ولا قول له تيان يعطيك الصحه على ليفور هذايا نحبك تكمل. داكور. انا نتذكر صارت لي حتى شخصيه يعني من مره مشيت قالت لنا بروف نتاع السيونس كنت نقرا حضروا كلاسور كتبوا لي فيه الكور بطريقه مزيانه وكذا وجيبوه لي دونك نحب نشوف الخدمه نتاعكم. عديت حاسيلو يجي نهار كامل يمكن عديت نهار الحد كامل وانا نبرقش ونزين وكذا وعديت ما عندي دون سونس نحب نوري لي الخدمه نتاعي مزيانه. داكور يا اخي مشيت نهارتها وقت اللي باش تدور علينا باش تشوف الكلاسور وانا فرحان وقتها خدمت وعديت وقتي كذا اللي بحذايا اللي ليليف اللي بحذايا دار نذكره حتى تو نذكر اسمه صحاب انا وياه خدم خدمه ما خير الحق كتبته مرتوبه خير ومسطر وكذا ومزيانه كذا ديكو غزرت شافت خدمه صاحبي ساعه قبل قلت له فريمون برافو اكسيلون يعطيك الصحه. وقت تعديت لخدمتي انا خدمتي صحيح ما كانتش كيما سيد ما كنت تعبت عليها وخدمت عليها بالكدا قالت لي مش هكا الخدمه شفت الخدمه ها كيما صاحبك هاي الخدمه قالت لي هذه ماهيش خدمه قالت لي بورتون نحكي لك خدمه مزيانه ماهيش خدمه كي كذا يعني واحد يعرف يقيم يبقى منك وقتها السيونس عامتها ما عادش موتيفي باش نقرا عرفت اللي نقرا فيه جوست الاكزامان بالنسبه لي قتلت فيا الموتيفاسيون تاع نحب نتعلم جوست كلمه خايبه قالتها لي البروف نحييها ديجا ما نلومش عليها دونك هنا واحد لازم يكون قلبه ابيض ديكو هذيك جوستومون انا عديت نهار حد كامل وتجي تقول لي ماهيش خدم اللي يحب يخدم قد كيما هذا مش كيفك انت ديكو تحت في الكومباريزون وسا en fait on retrouve ce qu'on appelle le pouvoir des paroles et des mots كلمه ساعات تقولها تعمل جوانح للإليف وساعات تقول كلمه خايبه تقطع له جوانح صحيح فوالا صحيح دونك هذه بالنسبه للفالوريزاسيون دي سيفور فما aussi on doit penser à donner des récompenses et des félicitations. On a des récompenses systématiques dans le sens on doit récompenser l'effort. Et la récompense انا مثلا خافتني كماريكا فوالا فما شكون حكى لي قال لي ولدي جاب 17 معدل وما خذاش جايزه وغاضته ياسر علاش ما خذاش جايزه خاطر قال لك المدير باش نعطي للاول والثاني برك. منين جبتها الحكمه هذه السيد المدير نحب نساله انا منين جبتها الحكمه الالهيه هذيا ولا الحكمه ما نعرفش بتاع الفلاسفه الكبار اللي تعطي كان للاول والثاني علاه تعطي كان الاول والثاني ديكو علاه ما نعطيوش اي الاف خدم بالكدا انديبوندامون معدله قداش خدم بالكدا وعمل ان بون ايفور وعمل افونسمون بالكدا نشجعوه تقول لي مسائل ماديه انا متاكد اي تاجر تمشي له ولا اي واحد تمشي له تقول له يجي عاوني باش نعطيو دي ريكومبونس يمد لك شيك يقول لك برا شد. اما سامحني ما كانش معمول به هذا قبل وقت اللي قرينا كان فما شهاده شكر يتعطى للي جايب 17 و 18 17 دو موين و16 من بعد فما شهاده شرف وفما شهاده شكر شهاده شكر 12 يعني فما كمان تشجيع على الريكومبونس في الاخر كل جايزه اللي يعملوا يستقبلوه ويعيطوا الاولياء اما حتى الشهاده حلوه اما نحكيو على الريكومبونس راهو المورال دي اصلا حتى كان هو ما جابش معدل وبعديك جاب معدل نفرض يعطيه جايزه يفرحوا يقولوا انا فرحانين بيك يغزم القدام لازم يجيب لك 17 معدل باش تعطيه جايزه انت داكا هذا هو يلزم نغزو القدام ونقول لك تيا انا باش نعطيك اون بون نوت على المستقبل نشجعك باش انت تخدم خير عملت افونسمون باهي نشجعك on doit être dans cette perspective là d'accord donc entre autres حتى في les récompenses حاجه فما ce qu'on appelle une récompense morale ديما احنا نذكر ديما نمشي ريكومبونس في لا فيزيك ريكومبونس مورال تنجم تكون خير صحيح تقول له انا فرحان بيك انا جو سوي فيير دو توا
انا فرحان ياسر بالافونسمون. الكلام هكا يقعد محفور في الذهن. الكلام هيك يقعد محفور وهذاك الموتيف دافونتاج. ولا نقول له اسمع انا بالحق خدمتك اللي قبل اللي ما عجبتنيش اليوم فرحان بيك برشا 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 خاطرك انت كنت قد المستوى قد المسؤوليه. وبيان سور ماتيريالمون وقت اللي لي بونبون لي ليفر لي بادج انسي دو سويت ولي ريكومبونس. انا جانسيست نعاود نرجع الجوائز اخر العام. انا ماذا بيا اي اليف عمل ايفور ياخذ جايزه مش مربوطه الاول والثاني مربوطه ب 17 و 16 معدل. معقول. لازم نشجعوا لي زيليف اللي يعملوا دي زيفور. فوالا قداش مازلنا وقت توا اذا كان هو 58 دقيقه ما نعرفش البوب قداش مازال فيها عمل. مازال عندنا دقيقتين نجموا فما دقيقتين دقيقتين دو بلوس. دقيقتين دو بلوس. نبدا في التروازيام مانيير بور موتيفي ليليف هي يلزمنا ندزو باش يكون اوتونوم. يلزمنا نعلموه يعمل على روحه وحده. هذه ما فماش موتيفاسيون اقوى من موتيفاسيون انترن اللي تجي من الانتيريور دو نو ميم. ان فيت نعطيك une petite histoire juste Nadia. Barack Obama, تعرفوا Barack Obama, Hillary Clinton, تعرفوا dans les présidents des États-Unis. Et donc ils ont été coachés par un certain coach qui s'appelle Tony Robbins. Et ce coach-là, il n'a même pas de diplôme universitaire. C'est un autodidacte. Autre chose qu'on tape sur Internet. Tony Robbins. ما عندوش diplôme universitaire. Mais il est autodidacte. صنع روحه بروحه. دوكو سي كيلكان اللي هو عرف كيفاش يصنع روحه. وهذه عرف كيفاش يصنع روحه لازمنا نعلموها للولاد الصغار. ساعات برشا مرات اوني زاسيست ترو يعني اجا انا نعمل لك كل شيء وانا قلت لك كل شيء. لا لازم نعلمه. لازم تدز في فم المدفع وتخليه يغلط وتصلح له. داكور. وان مانيير من احسن لي مانيير باش تدز ليلاف وتخليه اوتونوم انك تقول له عندي ثقه فيك اللي انت تنجم تعملها. Je te fais confiance. Je te fais confiance justement. نبداو بها الحلقه الجايه. فوالا. شكرا لك دكتور وليد المشير على حضورك معنا. استناونا كل نهار الجمعه. باش يتبدل الجمعه الجايه. فما اليوم تقري نورمالمون. فوالا عندي بما نسقوا واحنا عندنا برمجه جديده وحتى الكونسيبت باش تتبدل شويه كيما حكينا باش نزيدوا نطوروا فيها اكثر في الكوندكتور الجديد. استناونا ومرحبا بالناس الكل. مرحبا بتعليقكم على الباج فيسبوك نتاعنا اوكسيجين تونيزي والا على 31 10 98. فما خدمه وفما خدمه وبين الخدمه والخدمه فرق. وخدمتنا اللي تنادي لك اليوم في ماني